اهلا بيكم النهارده فيديو جديد، وان شاء الله نتكلم برضو على استخدام اخر من استخدامات برنامج الفوتوشوب في مجال طباعه المنسوجات، وهو ازاي انك تطلع تاثير الايكات. المتخصصين والدارسين لمجال طباعه المنسوجات يعرفوا الطرق التقليديه القديمه في زخرفه المنسوجات كان اساسي جدا طريقه اسمها الايكات. خليكم معايا في الفيديو دوت اشرح لحضرتك يعني ايه ايكات، وهوري حضرتك كمان ازاي تنفذ التاثير الخاص بالايكات دوت على برنامج الفوتوشوب. لكن قبل ما نبدا ان شاء الله تشترك في القناه وفعل زر الجرس وانتظر مني كل جديد، ولو عجبك الفيديو اعمل لي لايك، ولو عندك اي سؤال ارجوك اوعى تنسى تكتب لي في التعليقات تحت الفيديو. يلا بينا عشان نشوف الطريقه اللي بنتكلم عليها. اهلا بيك مره تانية، فيديو جديد وهنتكلم فيه عن واحد من اهم التاثيرات الموجوده في مجال طباعه المنسوجات، وهي تاثير الايكات. التاثير ده معروف جدا في مجال طباعه المنسوجات، وهو مبني في الاساس على طرق تقليديه يدويه كنا بنستعملها قديما في احداث الزخرفه على المنسوجات. زي ما احنا شايفين كده التاثير ده بيكون بالشكل الواضح قدامنا، لان الالوان بتبقى فيها تداخل بينها وبين بعضها بالطريقه اللي احنا شايفينها دي. هنحاول نعمل التاثير دوت واعرف حضراتكم ازاي نحصل على التاثير دوت من خلال استخدام برنامج الفوتوشوب. هنشوف هنا مثلا لو عندي التصميم دوت هو هندسي، تاثير الايكات ده بيبقى كويس جدا ومناسب جدا للتصميمات الهندسيه. فالاول انت لو عندك تصميم هندسي تقدر تضيف عليه تاثير الايكات اللي احنا بنتكلم عنه. بكل بساطه هنشوف احنا هنعمل ايه. طبعا ممكن نحصل على تاثير الايكات دوت من خلال استخدام الفلاتر الموجوده على الفوتوشوب. هوضح لحضراتكم الطريقه بكل بساطه. خلينا بس نروح، احنا في العاده بنعمل ايمج ونخش على مود ونروح عند اندكس كولر بحيث ان هو يقلل لي عدد الالوان، ونبتدي نشوف. هو دلوقتي كده حاطط الالوان المحدده اللي احنا اشتغلنا بيها، واكيد ان الملف ده عشان انا مكريته وبادئ من الصفر وراسم فيه الوان محدده ومختار فيه الوان محدده، فطبعا مش هيكون فيه الوان زياده عن المطلوب، باستثناء فقط اذا كنت انا بقى بشتغل في الاسلوب اللي هو بيتعامل مع الانتي اليز. لكن احنا طبعا اتفقنا ان احنا كل العناصر اللي بنرسمها هنا بنحاول نستخدم الادوات وظبطنا الاعدادات قبل كده بحيث ان احنا نلغي الانتي اليز في اي حاجه احنا بنشتغلها. هنرجع تاني نروح على ايمج مود ونحول لار جي بي. طب احنا كنا بنحول ليه في الاول؟ احنا بس عشان لو في اي الوان زايده نبتدي نخلي البرنامج يتعرف عليها. لكن بصوا معايا، لو انا في الاندكس كولر الفلاتر كلها مقفوله. الفلاتر بتشتغل باعلى قدراتها مع الار جي بي مود، فنقدر نروح عند الار جي بي مود كده الفلاتر بالكامل هتبقى موجوده وشغاله معايا. كل اللي انا هحتاج اعمله دلوقتي ان هدخل على الفلتر جاليري وهستخدم فلتر اسمه براش ستروك. براش ستروك هنا اهو. هنقدر نشتغل مثلا على اي واحد من اللي موجودين هنا دول ونشوف تأثيره. هل تأثيره مناسب؟ اذا كان التأثير ده مناسب نبتدي اشتغل عليه. بيديني اكتر من تأثير على التصميم بتاعنا، وزي ما احنا شايفين هو كده قلل عدد الالوان. اذا كنت انت محتاج التأثير دوت ممكن تستخدم التأثير اللي قدامنا ده اللي هو السبريد ستروكس، ونقدر مثلا نعمل الشكل بالطريقة او ندي التأثير اللي احنا شايفينه. طبعا في اتجاهات للتأثير بتاعي ممكن اغيرها زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. انا كده عملته في فيرتيكال، والفيرتيكال دوت هيساعدني انه يديني خطوط رأسية، والخطوط الرأسية دي بتبقى مناسبة جدا في تصميم طباعة المنسوجات، فإن لو استخدمتها في أقمشة الملابس بتساعد على تنحيف الجسم، وكمان بتساعد على الإحساس بالاستطالة أو بتدي القوام طول أكتر. فنقدر إحنا نستخدم الخطوط الرأسية أو نقدر نستخدم الإيكات الرأسي عشان يديني الانطباع ده. فأنا دلوقتي حددت مثلا التأثير بتاعي بالطريقة اللي احنا عملناها دي، لكن في المرحلة دي هحاول إني أخلي التأثير يشتغل طول. لكن بصوا معايا، لو نروح تاني على فلتر ونختار منها ستايلايز واختار فلتر اسمه ويند. الويند هتاخد بالك ان التأثير بيجي عرضي. التأثير زي ما احنا شايفين بيجي عرضي. ليه؟ لان الدايركشن بتاعي فروم ذا رايت او فروم ذا ليفت، ما عنديش فروم توب او فروم ذا بوتوم عشان اقدر اطلعه براسي. طب نقدر نتغلب على الموضوع ده ازاي؟ انا هكنسل دلوقتي، لكن هروح على ايمج، ومن ايمج هروح على روتيت او ايمج روتيشن واحولها هخليها تبقى افقيه بالطريقه دي. وبعدين هرجع تاني على فلتر، ومن فلتر هدخل على ستايلايز، ومن ستايلايز هبتدي اخد ويند. هنا التأثير هيطلع ملائم مع الخطوط اللي انا استخدمتها قبل كده في البراش ستروك، وبعدين ابتدي اقول له اوكي. عملنا التأثير. ممكن نضيف التأثير ده اكتر من مرة عشان يبتدي يديني المطاطية اكتر بتاعة الخطوط والتداخل اكتر زي ما احنا شايفين. طب انا عملت دلوقتي في اتجاه الرايت ولا الليفت؟ تعالى نرجع تاني، بس بدل ما هدوس على ويند او هدوس على الت كنترول اف هروح عند الستايلايز مرة تانية واختار ويند، والمرة دي بدل ما هو فروم ذا ليفت هخليه فروم ذا رايت. خلينا نعمل اوكي. هنلاحظ ان التأثير اصبح بالشكل اللي احنا شايفينه ده.
والله انا التأثير دوت بالنسبة لي اصبح ملائم او محتاج ان انا اضيفه مرة تانية، مفيش اي مشكلة. لكن في الاخير محتاج اني اروح على ايمج تاني واروح مرة تانية على ايمج روتيشن، ومن ايمج روتيشن ابتدي اغير الاتجاه، اخليه تاني رأسي، عشان زي ما قلنا تصميم طباعة المنسوجات انت حضراتكم عارفين ان الخطوط العرضية في تصميم طباعة المنسوجات او في تصميم الملابس على وجه الخصوص، الخطوط العرضية بتدي إحساس بالامتلاء شوية، لكن الخطوط الطولية بتدي إحساس بالنحافة، وبتدي إحساس كمان بالطول، بزيادة الطول. فاحنا دايما بنستخدم الخطوط الرأسية عشان تساعدني في التصميم بتاعي، بتديني انطباع جيد عن الشخص اللي لابس التصميم بالطريقة دي. طبعا لو في حد محتاجه بالعرض، في حد نحيف يعني محتاج ان هو يستخدم تصميم عرضي، فيقدر يستخدم التأثير عادي بدون ما يعمل الروتيشن اللي احنا عملناه. طيب اللي انا عملته ده زي ما احنا شايفين برضه هنحس ان هو لسه في تدخلات. تعالوا نرجع تاني بقى المرة دي على ايمج ونروح على مود، ومن مود اختار الاندكسد كلر، وهنا هنلاحظ ان هو قلل زي ما احنا شايفين كده، ابتدت التفاصيل تبان اكتر بالشكل اللي احنا شايفينه ده. اعتقد ان دي نتيجة مقبولة. وطبعا لو في عندك اشكال تانية اخرى، يعني لو انا عندي مثلا شكل كده، احاول استخدم شكل يكون الفراغ بتاعه اكبر، يعني هروح على سيلكت، من السيلكشن دوت اعمل ترانسفورم للسيلكشن، وبعدين ابتدي اكبر السيلكشن ده كده مثلا بالطريقه دي، ادوس انتر، وبعد كده هروح على ايديت تاني واقول له اديني ديفاين باترن، اوكي. وبعدين هنروح على يمكن ملف جديد، فايل نيو، واستخدم A4، بس انا طبعا بستخدم A4 سريعا كده عشان ما نضيعش الوقت. هدوس على ايديت واخد منها فيل او شيفت F5 والباترن بتاعتي، لكن هختار المرة دي الباترن الجديدة دي واقول له اوكي. وبقى التصميم بتاعنا شكله مختلف زي ما احنا شايفين، بمجرد بس ان انا وسعت الفراغ اللي موجود عندي. في التصميم الجديد دوت ممكن برضو بنفس الكيفية ادوس على فلتر واروح اخد الفلتر جاليري، ومن الفلتر جاليري نضيف نفس التأثير اللي احنا استخدمناه اللي هو كان السبريد ستروكس دي، ونقدر لو حبينا نزود شوية مفيش ما يمنع، زود التأثير بالكيفية اللي انت عايزها واعمل اوكي. انا دلوقتي اضفت التأثير هنا. هنرجع مرة تانية، ممكن برضو نعمل ايمج وبعدين نروح على ايمج روتيشن واخد منها التحويل ل 90 درجة، وبالطريقة دي هقدر ادخل على فلتر واخد ستايلايز، اخد منها الويند، ونبتدي طبعا نشوف التأثير بتاعنا. احاول اكبر الصورة نفسها عشان نشوف التأثير، ومرة تانية هعمل ويند تاني، وبعد كده هرجع ادخل على ستايلايز واغير اتجاه الويند اللي انا عملته واعمل اوكي. نقدر نضيف تاني لو حبينا اهو، مفيش اي مشكلة. وبعدين اروح على ايمج، ومن ايمج ابتدي احول المود لاندكسد كلر واعمل اوكي. انا كده حولته بالطريقة اللي احنا شايفينها. نقدر دلوقتي نرجع الملف تاني من خلال ايمج روتيشن، رجع تاني بالشكل اللي كان عليه. يبقى كده انا عملت تصميم مختلف تماما. طبعا التصميم كل واحد ليه رؤية مختلفة، ممكن انا احول الباترن دي او الف اعمل روتيت للتصميم بتاعنا ده. حول هنا التصميم بتاعك من خلال ايمج مود، وروح تاني على RGB، وبعدين ابتدي اعمل دبليكيت لللاير دي اهي. اللاير الجديدة دي هعمل لها كنترول تي، وبعدين هبتدي ممكن اخليها مثلا يبقى التصميم بالطريقة دي. طبعا نقدر نحط الزاوية تماما من هنا تبقى 45 درجة. لما عملتها 45 درجة هدوس على انتر. انا كده نفذت التحوير بتاعي عشان يبقى التصميم بتاعنا بالطريقة دي. وممكن انا دلوقتي ابتدي ارجع تاني كنترول تي، اكبر ده كده عشان يغطي جميع اجزاء الورقة بتاعتنا، او حتى بدون ما يغطي اجزاء الورق. بكده اكون وضحت لحضراتكم خطوات سهله جدا وبسيطه، مفيش اي تعقيد فيها. بحاول قدر الامكان نبسطها على حضراتكم. كل الخطوات دي تساعدني في اني اطلع التاثير اللي احنا اتكلمنا عنه النهارده. تاثير مهم جدا ممكن يساعدني في اني ابتكر واطلع افكار جديده في مجال طباعه المنسوجات. في النهايه بشكركم واترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.